السلام عليكم ورحمة الله إخوتي المتابعين من قطر في هذه النشرة المباشرة والتي توضح أماكن تمركز الخلايا الرعدية والذبابة الرعدية. هناك ذبابة رعدية تضرب في هذه اللحظات بدون أي أمطار تذكر على قطر وخصوصا مناطقها الغربية. تشهد في هذه اللحظات كما تشاهد هذه الذبابة. هذا هو رادار البرق شبه المباشر. طبعا فرق عدة ثواني بين الضربة وموقعها. لاحظ كيف ضربت عدة مواقع، هي ليست على الذوحة، طبعا على بعض المناطق لا أعرف ما اسم هذه المدن، لكن ذبابة رعدية في هذه اللحظات. لاحظ تجدد الذبابة الرعدية. طبعا الصوت فقط تسمع بالنسبة الضوء غير ملحوظ بحكم وجود ضوء النهار. دمتم بخير اخوتي، والسلام عليكم.